هلا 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 عيني، هلا هلا بيك عمي، الله يخليك، الله يحفظك. تفضل عمي حبيبي، تفضل، قول قول خوي. والله يا عمي انا جاي اليوم، يعني تدري انا شاب، والشاب عمري بعد صار مال يعني زواج، وانا جاي اطلب ايدي المحروسة من عندك. انت تتزوج بنتي؟ الله يخليك. ليش باي؟ ايه. زين انت شنو تشتغل؟ انا اشتغل admin page. ها؟ Admin؟ اقل صورة انشرها تجيب فوق ال 500 like، واقل مقطع 300 like. مشي عمي. لا انت من حيث الاعجاب تعجبني. عجبك؟ إيه. قلت لي admin مو؟ ايه admin. خوش. فلوس زين، فلوس ميل؟ لا فلوس ما. يعني فلوس ما. انا عرفت. قوم قوم تعال اراويك الفشي هنا. تعال نطلع، يلا يلا يلا. بس لحظة. يعني صحراء البطاط فشي بس. لا اراويك فشي، يعني حرامات، هاي السترة عجبتني كلش، اعطيني اياها احسن ما تنعدم. ها يا okay عمي، okay. بالخدمة انا عمي، انا جاي طالب بايد بنتك. حبيبي انت مو امشي امشي. يا ابوي عمي، يا ابوي. نشتك ابوك يا ابو حتى ميشي. شباب خرنقعية، admin ابن ال admin. على ابوكم يا ابو حتى ميسي. اخوي ايش بيه؟ خير خير، ماكو شيء. جيت اخطب من البيت هذولا وطردوني. شو اسوي بعديها؟ قسمه نصيب، يلا تعوض ان شاء الله على غير مرة. ايه راح كل شيء راح بعد، راح مني راح. مرة هاي مرة راحت من عندك مرة. اي عمي هم كبير. لك لا مو هذا همي، مو هم المرة، هم نعالي جوا عشان ارجعه. نعم همك نعالي؟ يا ابوك يا ابوك قليلة بحقك. انا صدق.